مولاي أبشر لن تزال مجيدا، حفظ الإله مقامك المحمودا. إقبال دهرك بالبشائر مؤذن، تزجي جدودا أشرقت وسعودا. نظرت إليك من السعادة عينها، فارفع يديك لتشكر المعبودا. وعد تحققه المشيئة قد أتى، ولسوف تعرف ذلك الموعودا. قرب الزمان وأشرقت أيامه، ليس الزمان بما أقول بعيدا. سترى العجائب مسرعات ترتمي، تحيي جهارا ميتا مفقودا. فخذ الإشارة من لسان صادق، حتى تشاهد يومك المشهودا. ولقد أتيتك قبلها بإشارتي، وأظن أنك تذكر المعهودا. أبدى الزمان بما يكن ضميره، ليس القضاء بحيلة مردودا. يا من أضل بعيره بمضيعة أبشر، وجدت بعيرك المنشودا. فإذا انقضى خاء ودال بعدها، ألفان لام فرق بالمعدودا. ستفور من قعر البحار جهنم، وتصير هاتيك البحار جليدا. ويعود مبيض السحائب أسودا، ترمي الأفاعي جندلا وحديدا. ستبيد خضراء الجراد فلا ترى فوق البسيطة للجراد وجودا. فإذا انقضت ياسين طه بعدها، أسقطت بندا إذ رفعت بنودا. وإذا انقضت حاميم قام محمد للإقامة طالعا مسعودا. هذا كتابي قد تركت لذي الحجاب، مفتاحه في قبله معقودا. وأراك فاتحه وخازن سره، عش في السعادة والجلال مجيدا.